السلام عليكم الزوينات الغزالات ديالي، مرحبا بكم في قناه مدحتي كالعاده وديما الجديد. اليوم ان شاء الله خرجت الطويره في اكسيون، قلت لي مالا انني نشارك معكم هاد الجوله في اكسيون فريمون رائعه اللي غادي تشوفوا معايا بزاف ديال الحوايج وباثمنه مناسبه. كما كتشوفوا هنا اول حاجه بدينا بالشموع. انا كنحماق على الشميعات، فريمون كيجيو رائعين، ديكور في الدار، كيجيو في لي كوان، كيجيو في الحمام، كيجيو في بيت النعاس، فريمون كيعطيو منظر زويون. كما كتشوفوا شوفوا على الوان راقيه وباثمنه مناسبه ورخيصه، ما غالياش بزاف. انا عندي بزاف منهم كنديرهم في كاين اللي كتستعمليهم في الحمام، كاين اللي كتستعمليهم في الصالون، كاين اللي كديرهم في بيت النعاس. فريمون كيجيو زويونين، شوفوا على الالوان شحال فنين، كيجيو رائعين، حتى الاثمنه مناسبه. كتاخدي دي بلاطو ديال الزاج دابا راه ولاو موجودين، وكديري فيهم شميعات وكتزوقيهم، فريمون كيجيو رائعين. كما كتشوفوا في الصوره شوفوا على الالوان، كيحمقوني الشميعات، كيعجبوني هاد الالوان. هاد البلاصه ملي كدوزي بهاد البلاصه ديال الشميعات فريمون كتشمي واحد الرائحه رائعه، كتشهيك انك باش تشري هاد الشميعات، لا بالالوان ديالهم لا بالريحه ديالهم، وهما طافيين. عرفتي ملي كتشعليهم كيعطيوك واحد الريحه في الدار فنه، لا في الحمام لا في حاجه في الطواليت ولا في الصالون ولا في بيت النعاس، فريمون كيعطيو واحد الريحه في هاد الاكسيون. جميع انواع ديال الشميعات اللي تحتاجي واللي تختاري، كاينين الزيت، كاينين ديال الشمع، كاينين ديال الضوء الكتريك، اي حاجه بغيتيها تلقايها. وهنايا كاينين جميع لي كادر اللي غتحتاجي ديال التصاور بالوان راقيه، كاينين لي زالبوم دو فوتو فريمون كيجيو راقيين، الالوان فيهم بزاف ديال الالوان، بزاف ديال الديكورات. كما كتشوفوا حتى الاثمنه مناسبه بزاف، وفيهم جميع الاحجام اللي تحتاجوا، كاينه على حسب تصويره كبيره تصويره صغيره، اللي عندك تصاور ممكن باش تختار لهم كادر من هنايا. فريمون كيجيو رائعين وراقيين في الصالون ولا في الكولوا ولا في بيت النعاس، فريمون كاينين لي طابلو فريمون كيجيو رائعين وراقيين بزاف. كاين اللي كيبغيو يديروا التصويرات ديال العائله وكيبغيو يجمعوهم، ما كيلقاوش دي كادر فين يجمعوهم، فريمون هنا كيجيو فنين. هذه حتى هي ديال الشميعات، هادو كيجيو في لي كوان ديال الصالون، كيجيو فنين وراقيين. وهنايا كاينين لي برودوي بالنسبه للشعر، كاينين لي ماسك للوجه، كاينين لي فاغا بوبيير، كاينين لي فاغاجو، كاينين بزاف ديال الحوايج كما كتشوفوا اللي كنستعملوا في المكياج. كما كتشوفوا في الصوره كاينين الضفار، كاينين هنايا هاد المرايات كيجيو زوينين، الناس كتحطيهم في الكوافوز باش تماكيي. كاينين لي روج ليفر كما كتشوفوا في الصوره، لي فاغا بوبيير، كاين داك الكحول ديال العين، كاينين الشفار، فريمون اثمنه مزيانه بزاف. كاينين هذوك البونجات باش كنديروا الفون دو تا، هنا كاينين الضفيرات، الاثمنه ديالهم انا كنشوفها مناسبه. الضفار كتجيبيهم هنا ما كديري لهم لا كولا لا والو، ديجا فيهم الكولا دوريجين. هنا كاينين الروايح، الروايحات ديال الرجال، المهم عاديين ماشي شي ريحات اللي غاليين. مي كاينين لي دودورون بالنسبه للرجال وبالنسبه للعيالات، اثمنه مناسبه ورخيصه. كاينين لي جيل دوش بالنسبه للرجال وعيالات، هادو لي دودورون ديال العيالات باثمنه مناسبه. لي بارفان هنا جميع البلاصه فيها جميع انواع لي بارفان باثمنه مناسبه، ماشي غاليين بزاف وماشي اوريجينال. هنايا لي جيل دوش، جميع الماركات كاينين هنايا ديال لي جيل دوش كما كتشوفوا، جميع
كاينين ساعات كما كتشوفوا. صنادل ديال البلاستيك، لي شوميز، لي تيشيرت انا اللي كيتلبسوا تحت الحوايج، زعما فريمون اي حاجه بغيتوها تلقاوها هنا في اكسيون. وهنايا كاين هذوك لي بلاطو اللي كانوا داروا واحد الضجه بزاف في مواقع التواصل. كما كتشوفوا فريمون كيجيو رائعين هاد لي بلاطو. ممكن ديروا فيهم اتاي، ممكن ديروا فيهم حتى الديكورات. هادو كيجيو فيهم فنين دوك الشميعات اللي قلت لكم تاخذوا، كاينين فيهم الصغار وفيهم الكبار. هادو انا دايرهم الحطان ديال اتاي، كيجيو زويونين بلاطويات غزالين، اثمنه مناسبه وكبيبرين. هنا كاينين كاري، كاينين مدورين كما كتشوفوا. هادو ديال الديكور كيجيو زوينين فنين في الحطه، كيجيو مبهجين بهذا المناظر. هادو الفوقانيين هادو بحال هادو انا كديرهم ديكور، كيجيو زويونين محطوطين في الدار. وهنايا كاين عاوتاني حتى هادو بلاطويات، هادو هما اللي قلت لكم باش اللي فوق كديري فيهم دوك الشميعات وكتوضعيهم. هذه صينيه بالرجيلات بحال شكل صينيه بلديه ديالنا مغاربه، فريمون كتجي زوينه في لي كوان. حتى هي ممكن ديروا فيها ديكورات، ممكن تحطيها باش تحطي على عندك شي حد باش تبغي تقدمي له اتاي في الصالون ولا في هذا، كتجي حليلوه. هما فيهم الوان، فيهم الدوغي وفيهم هذا اللون لارجونتي. هنايا بالنسبه للناس اللي عندهم جريدات ولا اللي عندهم لي بالكون، كيكونوا ساكنين في العماره وعندهم بالكون كيبغيو يزينوه بالورود ولا تزيني باي حاجه، كاينين هذوك الحبوقه ديال البلاستيك. هادو هنا ديال الضو فريمون رائعين بزاف. كما كتشوفوا الديكورات كيجيو زويونين. كاينين حتى هنايا الورود ما غادي تشوفوهم. هادو ديال الجريطه ولا ديال الكراسه اللي كيجلسوا عليهم، فريمون كيجيو زوينين. وهنايا كاينين الماعن، الطبيصلات بالالوان وبالاشكال وبالانواع. هنا انا صورت لكم غير مقتطفات ديال لا فيديو. كما كتعرفوا في المغازان كاينين بزاف ديال الناس. كما كتشوفوا في الصوره هنا جميع انواع ديال الكيسان اللي تحتاجي لي طاس للقهوه ولا للحليب. هنا كاينين كويسات، هنا كاينين هادو ديال التبزيره كما كتشوفوا، الاثمنه ديالهم مناسبه بزاف. هادو ديال العصير ديال الوليدات الصغار، هادو كيسان ديال المناضه، هادو كيسان ديال اتاي اولا الشاي، كيجيو مزيونين في الطبله، كيجيو فنين. دو كويسات هنا بالالوان، حتى الاثمنه ديالهم مناسبه بزاف. وهنا هاد البلاصه فيها الورود فريمون رائعه. كتاخذ ديكي اللي كيبغي يزين الطبله ديالو بلي فاز، هما كاينين كما كتشوفوا في الصوره. كتاخذي الفاز وكديري الورد، كتشريه نيت او ميم طون لا ميم طون كما كتشوفي في الصوره. اللي كيبغيو يزينوا كما قلت لكم، يا اما الجرده ديالهم، يا اما تبغي تزيني البالكون ديالك، فريمون كيجيو زوينين اولا السرجم. وهنايا جميع انواع ديال البلاستيك اللي كتحتاجي في الكوزينه. كما كتشوفي بواطات ديال البلاستيك، كاين اللي كديري فيهم لي بات، كاين اللي كديري فيهم الحمص، كاين اللي كديري فيهم العدس، دوك القطنيات كاملين. هادو ديال الثلاجه فريمون كيجيو رائعين. كتستفي الثلاجه ديالك كديريها منظمه بدوك المجيرات كيجيو زوينين. هنا كاين لي بابي الومنيوم، سولوفان،
بابي سلفيليزي، ورق الزبدة، حاشاكم البلاستيك ديال لا بوبيل كما كتشوفوا في الصورة. زعما الصراحة اي حاجة بغيتيها. هنا كاينين لي تيرموس كما كتشوفوا. جميع الاواني موجودة وبأثمنة مناسبة جدا. كاينين بزاف ديال لي ماغازا، انما انا كنختار اكسيون حيت فيه اثمنه مناسبه ورخيصه بالنسبه للرخاء رخيص. كما كتشوفوا نخليكم تشوفوا الاواني اللي موجودين. كاين معالق، فراش، مقالي، اي حاجه بغيتوها تلقاوها في اكسيون باثمنه مناسبه. كاينين هنا دوك لي مول اللي كيدخلوا الفران ديال الزاج، كاينين الطاوات كما كتشوفوا في الصوره. كاينين بزاف ديال الحوايج. هنا هادوك لي مول باش كنديروا لي كيك كيجيو زوينين. كاينين حتى لي مول ديال البلاستيك، الاثمنه جد مناسبه بزاف بالنسبه للناس اللي كيعشقوا المطبخ. فريمون اي حاجه بغيتيها تلقايها. كاينين دوك لي مول ديال لي كيك الكبار والصغار، فيهم جميع الانواع موجودين. كاينين هادو اللي كيتحلوا، كاينين لي باتور هنايا. اي حاجه الكتريك بالنسبه لا كويزين تلقاوها هنايا كما كتشوفوا في الصوره. اثمنه جد مناسبه. كاينه هذيك ديال لي غوفر، لي باتور، هذه الماكينه ديال بانيني، اي حاجه. هذه ديال لي كريب فريمون رائعه. ديك لي كريب عندي، هذه ديال التوست، هذه الفريتوز فريمون كيجيو فنين ورائعين وكيدوموا. زعما الصراحه انا كنشري منهم ديما من اكسيون، زعما الله يعمرهم الدار، كيخسروا ما حتى شي حاجه لحد الساعه. الوغ هنايا كاينين هادو ديال الكوزينه ديال البلاستيك اللي بغيتي ديرهم في الثلاجه كينظموا الثلاجه. هذه هنا ديال الصابون، ديك الشليه ديال الصابون فاش كتوضعي الصابون ديالك ولا فاش كتخرجيه من الماكينه. وهنا كاينين لي فاليز كما كتشوفوا، الباليزات على هذا الشكل باثمنه مناسبه، صغيورين وحليلوين. كاين فيهم الاشكال والانواع والالوان اللي بغيتي في الالوان تلقايهم. وهنايا كاينين هاد الطبيسلات هادو لي زونسومبل، كل حاجه كتشريها بوحديتها. ديك الساعه في المائده ديالك كتعرفي تولي داكشي كيجي زويون. الطبيسلات رخاص بزاف. الاثمنه راه كنحاول باش نبين لكم الاثمنه. نتوما كما كتشوفوا الطبيسلات كيجيو فنين وراقيين، اثمنه جد مناسبه. هادو زلايف فريمون كيجيو زوينين في العصوب، كيجيو رائعين. هادو كبيبرين ورخاصين مغاليينش بزاف. وفي هاد البلاصه كاينين جميع ادوات التنظيف كما كتشوفوا. هنا كاينين دوك الديكورات ديال الدوش، ديال الصابون، ديال الطواليت، ديال باش كديروا فيهم الفرشات ديال السنان ودوات السنان. نتوما كما كتشوفوا هذه ديال الصابون اللي كتعلق. هادو هنا الغطايه ديال الطواليت كما كتشوفوا في الصوره. نتمنى باش نكون انني صورت لكم داكشي واضح. فوالا هنا جميع انواع ديال التنظيف، للحمام، للطواليت، للكوزينه، اي حاجه باثمنه مناسبه بزاف فريمون رائعين. هذه ديك الرشاشات ديال الطواليت اولا ديال بوز الدار اولا ديال الدار كاملين، معطر ديال المنزل كيجي رائع، فيهم واحد الريحه رائعه بزاف. وهنا جميع انواع ديال التنظيف كما قلت لكم في الاول.
وهنايا كاينين الحويلقات بالنسبة للبنيتات الصغار، كيجيو زوينين ورائعين بأثمنة مناسبة. كاينين عقيقات ديال اليدين، كاينين بروصات ديال الشعر ديال البنيتات الصغار. بالنهار كاينين لاستيكات بزاف، مقيبطات ديال الدراري الصغار اللي كندير لهم في الشعر. فريمون كيجيو رائعين ومتولين. فريمون هنا في بعض لي ماغازان كتلقاو هنا المقيبطات الشعر غاليين شي شويه ودايرين شويه الثمن. هنا في اكسيون كيكونوا رخاص. هنا جميع لي شامبوان اللي كتحتاجهم المراه غتلقايهم لا بالنسبه للمراه ولا بالنسبه للرجل، اثمنه مناسبه جدا. كما كتشوفوا في الصوره ما غاليينش بزاف وزوينين لجميع انواع الشعر على حسب الصغبه ديالك والشامبو اللي كتحتاجي. كما كتشوفوا كنتمنى انني نكون صورت لكم مزيان. هنايا لي جال ديال الشعر، لي ماسك ديال الشعر، اي حاجه بغيتوها. كاين لالاك، وهنا كاينين بالنسبه للناس كاينين سيشوارات، كاين داك المجفف ديال الشعر، كاين البابيليز، كاين لي بلاك باثمنه مناسبه. ماشي ماركه، ماشي شي ماركه مزيانه، وانما سافا. هنا كاينين الصباغات ديال الشعر، وهنا كاينين لي كريم ديال الوجه. كاين لونتيغيد، كاين بزاف ديال الكريمات، كاين لي ماسك، كاين لي سوان، كاين لي غوماج. فريمون هاد لي ماسك هادو ديالهم رائعين بزاف ديال اكسيون، زوينين وبثمن رخيص ما غاليش بزاف. وهنايا كاينين هادو ديال كلينيكس، هاد البواطات ديال الخشب كيجيو فنين وراقيين. شوفوا الثمن ديالهم رخيص بزاف. كتقدميهم كدير فيهم كلينيكس وكتحطيهم مع اتاي ولا مع قهوه، كيجيو في الطبيله راقيين. هادو بواطات ديال كلينيكس الخشب. هادي بواطه ديال لي بيجو كما كتشوفوا فريمون كتجي راقيه. ممكن ديريها في كوافوز ديالك اولا ديريها في الحمام، حيت بزاف الناس كيبغيو يدوشوا. اغلبيه العيالات كتنساي لي بيجو عندك في عنقك ولا في يديك ولا خويتمات، ممكن باش تحطيهم فيها. انا دايراها في الدوش. شوفوا كي كتجي زوينه بزاف، فيها مرايه وفيها بواطه ديال لي بيجو. هادو كاينين ديكورات ديال الخشب كتعلقيهم اما حدا التلفازه اما في كولوار، ممكن ديري فيهم حتى في الكوزينه تيجيو زوينين. كتعمريهم بالديكورات. هادو بواطات ديال لي بيجو كما قلت لكم. كما كتشوفوا هذه بواطه على ديال الزاج. هادو ديال الشميعات فريمون كيجيو فنين، كيجيو راقيين حتى هما، تيجيو فيهم ديكور زوين حليلو. هما فيهم اشكال وانواع، جميع الاشكال اللي تبغيو. هادو هنا لي بوانيي ديال لي بلاكار فريمون كيجيو زوينين. شوفوا على اللوينات فيهم فنين. الثمن ديالهم رخيص بزاف ما غاليينش. وهادو هنا ديال الحلوى، ممكن باش ديري فيها الكاطو اولا الحلوى ملي كيجيو عندك الناس. هادي انا هذا دايره فيه الشميعات، كيجي راقي وزويون. كديري فيه الديكورات، كيجي فن. كتزوقيه وديريه اما في الكوان ديال الصالون كما قلت لكم، كيجي رائع. لا كتختاري الديكورات، كتختاري الشميعات وكتزوقيهم في هذاك البلاطو، كيجي رائع. اي حاجه بغيتوها تلقاوها في اكسيون، فريمون رائع بزاف. انا من محبين اكسيون، كل سبت تلقاوني فيه. هنا كاينين هاد الريدويات اثمنه مناسبه ديال بيت النعاس ولا ديال الكوزينه. هنا كاينين هاد لي طابي كيجيو فنين ديال الكراسه ديال لي شاز، اولا ممكن ديريهم في الارض. اللي بغيتي تاخدي جوج وديريهم على شكل بحال الشكل ديال الزربيه، كيجيو زوينين وسخيخنين كما كتشوفوا. انا هادو دايرهم في بيت النعاس كيجيو زوينين. هادو صغيورين ممكن باش ديريهم في لي كوان حتى فوق منهم شي ديكور. وهنا كاينين المخدات، اشكال وانواع المخدات. كاينين الغلافات ديال المخد كما كتشوفوا هنايا. هادو غلافات. هنا كاينين مخدات صغيورين، كاينين ديال الكوزينه، كاينين اللي بغيتي. هنا كاينين هادوك المانطات صغيورين كيتغطاو بهم.
شوفوا كي كيجيو حليلوين ديال البرد. ممكن كاين الناس اللي كيديروهم من الناموسيه كيغلفوا بهم الناموسيه، ولا كيديروهم ديكور في الجنب من الناموسيه فيهم الالوان والاشكال كما بغيتي. ايوا الى هنا وكتنتهي الحلقه ديالنا. كنتمنى الفلوق ديال اليوم باش ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى الخريجه ديال اليوم باش نال الاعجاب ديالكم، وكالعاده ما تبخلوش عليا بلا لايك وبلا جيم بلا بارطاج وبلا كومونتير. والى اللقاء والى حلقه قادمه ووصفه قادمه وفلوق جديد ان شاء الله. الى اللقاء.